السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. الله يرحم الوالدين، عيطوا لي، داو لي المراة للسبيطار. مني كنت غادي عندها سالا ليا l'essence. ياك مالها مسكينه؟ اش عندها؟ ما عرفت باش توليت، عيطوا لي. شي صافي عطيت. باش نشوف. هاك الشريف ودعي معانا. الله يرحم الوالدين. الله يجيب لها الشفاء. الله يحفظكم، الله يعطيكم صحتكم. اللهم امين. الله يرحم الوالدين. اللهم امين الشريف، اللهم امين. الله يتقبل لكم. اللهم آمين. الله يرحم الوالدين. اللهم امين، الله يجيب الشفاء. السلام عليكم على وعليكم السلام. الله يرحم الوالدين، عيطوا لي، داو لي المراة للسبيطار وغادي عندها سالا ليا l'essence. علاش عندها مسكينة؟ ما عرفتش لالا باش تبليت تعيطوا لي. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله يحفظك لالا، الله يعطيك صحيحتك. لا الله حول يعطيك ولا صحيحتك. قوة إلا بالله. الله يحفظك. الله يجيب الشفاء سيدي. الله يرحم الوالدين لالا، الله يكبر بك، الله يحفظك. أنت الله سيدي. يعطيك صحيحتك لالا، الله يكبر بك. الله يجيب الشفاء سيدي. الله يعطيك العز. آمين. لا لا يخطيك اختي. آمين الله يا يحفظك. سيدي، الله آمين. يعطيك آمين. صحيحتك. آمين. الله يجيب الله يرحم الوالدين. السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يرحم الوالدين، عيطوا لي، داو لي المراة للسبيطار ومني كنت غادي عندهم سالا ليا l'essence. وكيفاش طاحت؟ ما كاين باس. ما عرفتش يا سيدي، تعيطوا لي، انا ما عرفت باش تبليت. الله يرحم الوالدين، الله يعطيك صحيحتك. بلاتي يا ولدي بلاتي. تخلف لك عبد الله ان شاء الله. بسم الله. الله يرحم الوالدين يا سيدي، الله يكبر بك، الله يرحم الوالدين، الله ييسر ما لك. يكون باس يا سيدي. الله يرحم الوالدين، الله يحفظك يا صاحبي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. الله يرحم الوالدين يا سيدي، عيطوا لي، داو لي المراة للسبيطار مني كنت غادي سالا ليا l'essence. مالو مسكين؟ اش وقع ليها؟ ما عرفت يا سيدي، انا عيطوا لي، ما عرفت باش تبليت. جيتيني مع الاخر ديال الشهر. الله يرحم الوالدين اللي كان، الله يعطيك صحيحتك. بسم الله. مقبولة عند الله ان شاء جيتك الله. كتصريف. الله يحفظك يا سيدي، الله يرحم الوالدين. آمين. مقبولة عند الله، الله يخلف عليك، الله يعطيك صحيحتك، الله يرحم الوالدين، الله يخليك، الله يرحم الوالدين. يا ما عندك غلطان على السوق حرامي. حسين اشي بريريد، الله يرحم الوالدين. حساب ابا. المرأة مشات للسبيطار بالعاني والموتور مشى بصح.